اليوم سوف نتحدث عن عالم المحيطات الرائع والمدهش، وبالأخص عن بعض الكائنات التي تعيش بها. إليكم 10 كائنات بحرية هي الأكثر لطافة في العالم. رقم 10: الحوت الأبيض. هذا الكائن الجميل مشهور للغاية بفضل فيلم البحث عن دوري، ولكنه حير علماء الأحياء البحرية لوقت طويل، وذلك لأنه الحوت الأكثر اجتماعية على الإطلاق، حتى إنه أكثر من الدلافين، وبالتالي فإن هذا الكائن يستمتع بكونه في صحبة. في الحياة البحرية قد يكون هناك مجموعات مكونة من آلاف الحيتان البيضاء، كما أن هذه المجموعة تنطوي على علاقة وطيدة تكون مكونة من أفراد العائلة والأصدقاء، وتستمر طوال حياتهم. هذا بالإضافة إلى أن هذا الكائن يحب مشاركة هذا اللطف مع البشر. يعد الحوت الأبيض هو الكائن البحري والأكثر وداً والأكثر التصاقاً بالمعتنين به، ولا يقتصر الأمر على كون هذا الكائن محباً، وإنما لديه أيضاً القدرة على التواصل بشكل كبير، وهو كائن ذكي، حتى إن هناك حوت أبيض استطاع منذ سنوات أن يقلد أصوات البشر كوسيلة للترفيه، وذلك بدقة متناهية. رقم 9: الأخطبوط. لقد اكتسب هذا الحيوان المثير للاهتمام سمعة جيدة فيما يختص بالترفيه، وذلك في الثقافة العامة. من المعروف أن هذا الكائن شديد الذكاء، حتى إنه يستطيع حل المشكلات والألغاز التي قد تمثل صعوبة بالنسبة للبشر. ولكن على الجانب الآخر، نظرا لشكله الغريب والمثير للخوف وحركاته البطيئة والمحسوبة، فعادة ما يتم التفكير فيه على أنه كائن شرير. هذا بالإضافة إلى المعتقد السائد بأن هذا الكائن يهاجم الغطاسين، ولكن هذه المعلومة ليست صحيحة على الإطلاق، لأن الأخطبوط لا يمكن أن يهاجم البشر، حيث إنه لا يوجد سبب لذلك. أما إذا شعر الأخطبوط بالفضول تجاه إنسان، فإنه يقترب منه ويبدأ في تحسس ملابس الغطس الخاصة به باستخدام مجساته، حتى إنه دون قصد أحيانا ما تسبب في فصل عناصر حيوية من ملابس الغطس، بما في ذلك إزالة صمام التنفس من الغطاس. كل هذا دون قصد، لأن الأخطبوط لا يعلم أن البشر يحتاجون إلى الهواء من أجل التنفس. رقم 8: الدولفين الوردي. يعد هذا الكائن من أكثر الكائنات روعة على الإطلاق. حاليا يعيش هذا الكائن في نهر الأمازون فحسب. يقول علماء الأحياء إن شكل هذا الدولفين لم يتغير منذ ملايين السنوات، نظرا لأنه يتأقلم مع الحياة في مياه الأمازون. على الرغم من ذلك، يعد بقاؤه على قيد الحياة على المحك، نظرا لزيادة أعداد البشر التي تزور النهر، مما أدى إلى تغيير كبير في نوعية الغذاء التي يتناولها. هذا بالإضافة إلى أن هناك من البشر ممن يقومون بصيد هذا الدولفين سرا. من المثير للدهشة أن هذا الكائن لا يشعر بأي خوف أو كراهية تجاه البشر، وهذا الأمر يعد محتملا في حالة صغار الفيل الأفريقية اليتيمة، والتي تهاجم البشر انتقاما منهم عندما تصل إلى سن البلوغ. وبالتالي إذا أردت التعرف على كائن شديد التفرد والتسامح، فلا تتردد في زيارة الأمازون والسباحة مع هذا الكائن المذهل. رقم 7: القرش أبو مطرقة. لقد تحدثنا عنه كثيرا. قد يكون هذا الكائن هو الأكثر إثارة للدهشة على هذه القائمة، هذا بالإضافة إلى أن شكله هو الأكثر إثارة للخوف بين جميع أنواع أسماك القرش، حتى إنه قد تم استخدامه كوسيلة للترفيه باعتباره قرشا مهددا مثله مثل القرش الأبيض، إلا أن سلوكه مختلف كثيرا، نظرا لأنه قد تم تسجيل أعداد قليلة للغاية من حالات الهجوم لهذا القرش على البشر، وبالتالي من الممكن اعتباره فصيلة غير عدوانية على الإطلاق
بالنسبة للبشر. تتكون حميته الغذائية من الأسماك الصغيرة. طبقا للخبراء، لا يقوم هذا القرش بمهاجمة البشر إلا إذا شعر بتهديد شديد، وعندما يحدث ذلك يقوم القرش بعدد كبير من الإشارات التحذيرية قبل أن يهاجم، مثل الحركات المفاجئة والقوية، والتي من الممكن أن يفهم أي حيوان معناها، وهو من الأفضل أن تبتعد. وبالتالي إذا كنت تسبح في البحر وفجأة أصبحت محاطا بمجموعة من القرش أبو مطرقة، فلا تقترب منهم، ولكن ليس من الضروري أن تدخل في حالة من الهلع، ويمكنك أن تسبح إلى السطح بهدوء. والآن حان موعد المعلومة الإضافية، ركزوا معي. هل كنت تعلم أنه في فترة من فترات التاريخ كان كوكب الأرض بالكامل مغطى بمحيط واحد عملاق؟ يبلغ عمر الأرض 4543 مليون عام، وفي بداية نشأتها كانت عبارة عن صخرة وبخار مياه وحمم ساخنة. منذ 4400 مليون عام بدأت درجات حرارة الأرض تنخفض، وتحول البخار إلى محيط غطى سطح الكوكب بالكامل. نعم، إن الأمر بالفعل هكذا. لم يكن كوكب الأرض يحتوي على أي أرض، واستمر الأمر هكذا حتى بدأت سلسلة من الظروف الجيولوجية في الحدوث منذ 3200 مليون عام، مما أدى إلى ظهور أول امتداد للأرض، والتي أصبحت أول قارة على الأرض، وهي قارة بانجيا. رقم 6: السلحفاة البحرية. تعد هذه السلحفاة من أكثر الكائنات الجذابة في البحر، لذلك فقد ظهرت في العديد من أفلام ومسلسلات الرسوم المتحركة باعتبارها شخصية ودودة ومسلية. أما المثال على ذلك فهو السلحفاة كروتش في فيلم البحث عن نيمو، إلا أن السلحفاة البحرية في الحقيقة لا تتكلم. تعد هذه السلحفاة من أكثر الكائنات هدوءا بين الكائنات المتواجدة في البحر على الإطلاق، وهي تتغذى على المحار والسلطعون والقريدس وقناديل البحر والطحالب البحرية، بالإضافة إلى العديد من الكائنات صغيرة الحجم. لا تمثل هذه السلحفاة أي خطر بالنسبة للبشر إلا لو اختلط عليها الأمر وظنت أن يدك هي محار أو أخطبوط، ولكن لطالما أبقيت على يدك بعيدا عن فمها فسوف تكون سعيدة بالسباحة معك وأنت كذلك، كما أنها قد تسمح لك بلمس صدفتها. رقم 5: حوت المحيط الهادئ الرمادي. لهذا الحوت قصة مروعة، حيث إنه خلال القرن 19 وبدايات القرن 20 لم تكن هناك وسائل للحماية المتواجدة الآن من أجل حماية الحيتان من الصيد، فإن العديد من فصائل الحيتان كانت أوشكت على الانقراض، ومن هذه الفصائل حوت المحيط الهادئ الرمادي، والذي كان له شهرة واسعة بين صائدي الحيتان. لقد كان معروفا بأنه عدواني وخطير، بالإضافة إلى مهاجمته للسفن بعنف، حتى إنه أحيانا ما كان يغرقها. من المؤكد أننا الآن نعلم أن هذا الحوت كان ببساطة يدافع عن نفسه ضد مهاجميه، وعلى الرغم من قيام البشر بصيد هذا الحوت صيدا جائرا على مدار عقود، إلا أنه يبدو أن الأمر قد تغير الآن، وحاليا تستطيع أن تقوم برحلة من أجل مشاهدة حوت المحيط الهادئ الرمادي، وإذا قمت بذلك سوف تكتشف أنه مسالم وودود للغاية، حتى إنه يقترب من القوارب ويسبح على مقربة من البشر، حتى إنه لا ينزعج إذا قام أحدهم بلمسه أو التعلق بزعانفه لبرهة. رقم 4: شيطان بحر الشعاب المرجانية. يعد هذا الكائن هو أكبر أنواع شيطان البحر الشعاب المرجانية، وهو يعيش في العديد من المناطق حول العالم في المياه الاستوائية، كما أنه ينتقل لمسافات طويلة. يصل وزن البالغ من هذا الكائن إلى 1600 كيلوغرام. أما مجرد رؤية هذا الكائن وهو يسبح بهدوء فهو عرض رائع للغاية، ولكن لا تخف،
لأنه على الرغم من حجمه الكبير إلا أنه وديع ومسالم للغاية. هذا بالإضافة إلى أنه لا يرى البشر باعتبارهم تهديدا أو حتى فريسة، ولكنه يشعر بالفضول لدى رؤية الغطاسين فيقترب منهم. لهذا النوع امتداد في ذيله على عكس الأنواع الأخرى من هذا الكائن، ومن المؤكد أنه يجب عليك الانتباه من تلك الأنواع الأخرى، حيث إنهم يعيشون في المياه العذبة وأيضا في المياه المالحة، وتختلف أحجامهم بشكل كبير والبعض منهم سام. لذلك فمن الأفضل أن تحافظ على المسافة إذ لم تكن متأكدا من نوع شيطان البحر الذي تراه. رقم 3: القرش الحوتي. ظهر هذا الكائن في العديد من المقاطع الأخرى، ولكن لم يكن من الممكن أن نتجاهله في هذا المقطع، والذي يتحدث عن الكائنات البحرية الودودة. يصل طول هذا القرش إلى 18 متر، ووزنه إلى 19,000 كيلوغرام. في الحقيقة هو الكائن البحري الأكبر حجما على الإطلاق حاليا، ولكن على الرغم من قوته إلا أنه ودود للغاية. من المؤكد أنه إذا تم استفزازه فسوف يهاجمك، ولكن إذا لم تقم بذلك فمن المستحيل أن يقوم بأي فعل عدواني، ويعود هذا إلى عاملين هامين، وهما: أولا، مثله مثل شيطان البحر، لا يعتبر هذا القرش البشر بمثابة تهديد على الإطلاق، كما أنه لا يتعامل مع البشر باعتبارهم غذاء له، لأنه لا يتناول إلا كائنات متناهية الصغر تعرف باسم الإكروليات. وبالتالي إذا أردت أن تقدم على هذه التجربة الرائعة يمكنك زيارة العديد من المناطق في المكسيك، حيث يمكنك السباحة مع القرش الحوتي، كما يمكنك أيضا زيارة ساحل العاج أو سيراليون أو جنوب أفريقيا، حيث يمكن أيضا القيام بهذا النشاط. رقم 2: الدولفين قاروري الأنف. يعد هذا النوع من الدلافين هو الأكثر شيوعا في العالم، لذلك فهو الدولفين الذي اعتدنا جميعا على رؤيته، وبالتالي فهو الدولفين الذي يطرأ على ذهنك عندما يذكر أحدهم هذا الكائن. يعيش في كل أنحاء العالم، حيث إنه متواجد في كل المحيطات، ويستطيع أن يعيش في درجات حرارة مختلفة للغاية. يتواجد هذا الدولفين في كل المناطق، بداية من المملكة المتحدة إلى شواطئ جنوب أفريقيا، ومن جنوب نيوزيلندا إلى شمال اليابان، ومن الأرجنتين إلى نوفا سكوشا في كندا. من المثير للدهشة أنك إذا ذهبت إلى أي مكان فسوف تستمع إلى حكايات مبهرة عن قيام الدلافين بمساعدة البشر باستمرار. هناك آلاف من الحالات المسجلة لدلافين قد قامت بمساعدة بحارة تائهين من أجل الوصول إلى الشاطئ، هذا بالإضافة إلى إنقاذ أشخاص على وشك الغرق وحماية راكبي الأمواج من القروش البيضاء. من الصعب أن نعرف بشكل مؤكد ماذا يحدث في عقل الدلافين الكبير والمعقد، ولكننا على يقين من أنهم يحبون البشر. رقم 1 وأخيرا: بقرة البحر. سميت بهذا الاسم نظرا لشكل جسدها الدائري بالإضافة إلى سلوكها الوديع. من الممكن العثور على هذه الكائنات في أكثر من قارة، وحاليا هي معرضة لخطر الانقراض، وبالتالي تقوم العديد من الدول بمجهودات كبيرة من أجل حمايتها. تعد هذه الكائنات من الثدييات، وهي ذات سلوك وديع وودود للغاية أكثر من أي كائن بحري آخر. لا يقتصر الأمر على كونها غير عدوانية بالنسبة للبشر، وإنما هي غير عدوانية مع أي كائن آخر أيضا. تتغذى على النباتات حصرا، ولا تتسبب في أي أذى لأي كائن على الإطلاق. تفضل الهرب على العراك، وهي صدوقة للغاية، حتى إنه قد تم تسجيل مئات الحالات من أبقار البحر الذين اقتربوا من البشر كي يقوموا بدغدغتهم، وبالقطع يؤدي هذا السلوك الوديع إلى سعي البشر لحمايتهم دائما. أي من هذه الكائنات هي المفضلة بالنسبة لك؟
هل ترغب في الغطس للتعرف عليها؟ اترك تعليقا، وقم بالضغط على زر أعجبني إذا أعجبك هذا الفيديو، واشترك معنا في القناة ليصلك منا كل ما هو جديد. نرحب بك أينما كنت. طبعا لا تنسى تفعيل جرس التنبيهات لتبقى على تواصل معنا بكل ما هو ممتع ومفيد.